نبدأ. يلا يلا استاذ خالد، ده البريك. البريك. هو ده البريك؟ مساء الخير، صباح الخير، اهلا بيكم في برنامجي اللي بدأ يبقى برنامجكم. معرفش، انا ما كنتش متخيل ان انا هرجع اعمل سينما اولاد من جديد الصراحه، بالذات بعد الحلقه دي. سيداتي سادتي، انها افلام المقاولات. ابطال المقاولات معروفين جدا، ما تيجي نشوف. حسيت وقتها ان انا ارتحت من موضوع سينما المقاولات ده، وقلت فتره وليها ظروفها الخاصه وعدت، واللي بسببها طلعت الموجه دي، واللي قضى عليها ونهاها فيلم مقاولات اسماعيليه رايح جاي. بس كنت قاعد مع اصحابي من فتره وبنتكلم عن الفرق بين سينما المقاولات وافلام البي موفيز او السي موفيز، وهنا سالت نفسي سؤال. في حلقه المقاولات اللي فاتت قلنا ان اي سينما كبيره فيها كل مستويات الافلام، فيها افلام سنه التحضير اللي هي بتقال عليها بالغلط لو بادجت، لان افلام التكلفه القليله مش شرط خالص انها تكون افلام قليله او وحشه، لا خالص، في افلام ما تكلفتش حاجه خالص بس افلام عظيمه. والمصطلح ده بصراحه ظلم افلام كتير قوي لمبدعين فعلا حقيقيين، لان اغلب الافلام الارت هاوس هي افلام قليله التكلفه على فكره، بس كل الفكره ان هي اخذت وقتها في الصنعه. وهنا جه السؤال، هل فعلا افلام المقاولات ما انتهتش، وهل هي رجعت بس بصوره تانية؟ اكس ملوش نهايه. زي ما قلنا في حلقه المقاولات اللي فاتت، في فرق بين الافلام الضعيفه فنيا والفرق بين الافلام المسلوقه اللي هي ربح وبس. بس اللي رجع الافلام دي تاني بعد ما السينما ارتاحت منها، معرفش هل يصح انها تتسمى موجه تانية من افلام المقاولات؟ هل ده الوضع الطبيعي في السينما؟ طيب ايه اللي بيميز المرحله دي عن اللي قبلها؟ تعالوا نفكر سوا، يمكن نعرف ويمكن معرفش. المهم رجعنا تاني عشان نلاقي فيلم اسمه بهاريز. والله تحسوا انه طلب من محل تقطيع مثلا، حاجه منتهى الروعه. يبقى عندنا كمان فيلم اسمه لو كان ده حلم، معرفش لو كان ده فيلم يبقى كارثه، ولو حلم فهو كابوس. فيلم اسمه معتقل الحب، مش قادر اعرف بصراحه خيالك هيوديك لفين، بس قبل ما خيالك يروح لبعيد هجيبه لك تاني، عشان الفيلم ده بطوله محمود قابيل وتيسير فهمي. يا تيسير يا تيسير بيه، لا وقفوا وقفوا يا مدحت. وافلام زي اللومانجي والدرامالي فقري تملي طبعا. فيلم الرائع سهر البنات، وفيلم دنيا الليل بطوله محمد الخلع اللي عمل فيلم البلد دي فيها حكومه، والفيلم ده احد اسباب طبعا ثوره يناير، طبعا بتريق. وفيلم ايه النظام، وفيلم 5 نجوم، وفيلم شباب سبايسي. كل الافلام دي وغيرها كتير بتدل على انها موجه جديده كبيره من افلام المقاولات اللي ظهرت بعد كده. بس الفكره بقى هي اتعملت ليه؟ احنا قررنا ان احنا نعمل الحلقه دي عن موجه افلام المقاولات اللي ابتدت بعد فيلم اسماعيليه رايح جاي وانتهت ب 2011، عشان تبدا موجه جديده بعدها. هنبقى نتكلم عنها في حلقه تانية لو حابين، بس في الحلقه دي هنتكلم عن الكام سنه دول وبس، وربنا يقدرنا على فعل الخير. اعتقد ان احنا لو رجعنا تاني لاسماعيليه هنفهم ايه اللي حصل في السينما المصريه. السينما قبل فيلم اسماعيليه رايح جاي كانت سينما انتاجها قليل جدا، وكام نجم فوق ال50 او ال60 ولسه بيلعبوا ادوار شباب، والسينما عامه كلها شاخت من اول دور العرض للصوت للكاميرات، كل حاجه كانت قديمه وانتهت، الانتاج قليل والاجور قليله وكله بينزل قوي. جه بقى فيلم اسماعيليه رايح جاي في ظرف اجتماعي جديد مع تغيير كبير في متوسط دخل الفرد في مصر، وان الطبقه الوسطى بدا يبقى عندها هامش كويس جدا من الرفاهيه لاسباب كتير لها علاقه بالاقتصاد. اسماعيليه وايراداته الجباره لفت نظر رجال الاعمال جوه مصر وبره، ومع بدايه ثقافه المولات وسينما كمان المولات ابتدى يبقى في تغيير كبير في مستوى الافلام وفي دور العرض، واللي كنا متوقعين انه هياثر بالايجاب على السوق الفني للسينما اللي اتحسنت فعلا في نواحي كتير، بس باظت من حتت تانية. ده كلام كويس وشغال، مش مشكله قوي، المهم ان السوق انتعش وبقى في قاعات وافلام والعجله مشيت، حتى لو على جنب واحد وهو الجنب الكوميدي. ليه الافلام دي ظهرت ما دام السينما كترت وبقت كمان بتكسب كتير؟ الحكايه برضو بدات في فيلم اسماعيليه لما هنيدي الف اغنيه كمننا واجيب لي دش مع الموبايل والحته الكوبيه. هو بقى الدش ده يا سيدي، هو بقى ده السبب اللي خلى الموجه دي كلها تظهر. الدش اللي هنيدي غنى له في اسماعيليه كان هو فعلا السبب في عوده المقاولات. اصل انت ما تعرفش الدش ده اول ما طلع كان حاجه لغز، يعني حاجه تجنن. ما هو الجيل ده كان بيستنى الافلام في التلفزيون، وكمان ايام معينه جدا في الاسبوع، مش سبهلله كده تفتح عشان تلاقي في التلفزيون قناتين بس. ولما في اول التسعينات ربنا كرم وبقى في قناه ثالثه للقاهره، الرابعه على مدن القناه، وبدا يبقى كل منطقه ليها قناه بتبث عدد ساعات قليل، وطبعا ارسال زي الزفت، محتاج تجيب لها حاجات عشان تشوف صوره مش منغمشه او تسمع صوت بخروشه. تخيل بقى لما الناس دي تلاقي قنوات كتير عادي، هتعمل ايه؟ CNN يا وين. وامار بقى تركي واوروبي. فاكر لما كنت بتسمع صوت الطبق بيتحرك فوق السطح؟ فساعتها الاماره كلها تبقى عارفه ان عم سمير قاعد لوحده في الشقه وبيقلب في الامار وبيجيب امر اوروبي. الله يرحمك يا ست محاسن. المهم حجم الطبق كان اكبر من العربيه، وكان صوته عامل زي الكراكه. معلش احنا ايه اللي جابنا هنا؟ الدش.
تبدا الحكايه من الدش اللي كان حكر على الطبقه الراقيه في الاول، ومحدش بيعرف يجيبه كده بالساهل، ده كان بيجي من بره كمان. كان ممكن في التسعينات تمشي في الشارع تلاقي مثلا طبق ولا اتنين في الشارع كله. الصوره دي فضلت شويه بس بعدها الوضع بدا يتغير عشان يبقى في متناول طبقات اكتر. الحكايه ابتدت بالعرب سات، قمر صناعه بينطلق تابع لجامعه الدول العربيه. اخيرا شفنا اي حاجه للجامعه غير الشارع الفرنسيين، ونسب مشاركه لكل الدول العربيه بنسب مختلفه. 21 دوله اشتركوا واطلقوا العرب سات. السعوديه كان ليها نصيب الاسد ب 36%، والكويت ب 14.6، وقال دولتين موريتانيا وجيبوتي كانوا اقل من 1% بكتير. ده انت لو داخل جمعيه تدفع اكتر من كده. المهم الدش بيبدا سنه 90، تبدا الفضائيه المصريه بثها، بس كل ده ما كانش مؤثر قوي. بس زي ما قلنا الدش كان حاجه كبيره ومهمه وكل حاجه، بس مش لكل الناس، لان مصر كانت لسه ما دخلتش اللعبه لحد ما مصر تبدا تخش اللعبه سنه 96 لما اطلقت النايل سات 101، وبعديه القمر 102 سنه 2000. allumage des EAP et décollage. وبتطور الدش من انالوج لديجيتال، لان برضه الصوره كانت منغبشه شويه. وتبدا بقى قنوات الافلام اللي اتسببت في الموجه دي من افلام المقاولات. ما هو بالعقل كده القنوات عايزه افلام، والافلام هتيجي منين؟ لازم ننتج افلام زي بالظبط حدوته الفيديو اللي اتكلمنا عنها في حلقه المقاولات موجه الثمانينات. الموجه دي كانوا بيسموها جنون الدش، ابتدت في التسعينات وانتهت 99، ومصر كان فيها 450 الف طبق بس، وده مقارنه بان احنا كنا 72 مليون. سنه 2004 في شهر 9 وصل العدد ل 5 مليون طبق في مصر، غير طبعا الوطن العربي، وده يعني جمهور كبير جدا وقتها. القهاوي بقت بتشغل الدش، والافلام بقت جزء اساسي جدا من حياتنا. المصريين صرفوا وقتها لحد 2003 اكتر من 17 مليار جنيه، وينهي الدش تماما على نوادي الفيديو وعلى كمان الجهاز اللي كنا فرحانين بيه ومبهورين جدا بيه. اول بقى ما تفتح الدش هتلاقي القناه اللي قلبت الوطن العربي كله في التسعينات، وفضلت لغايه وقت طويل صاحبه الخناقات الكبيره عن كلمه الاحتكار، وهي راديو وتلفزيون العرب. بعد الاي ار تي بقى في ميلودي وروتانا، ودخول رجال الاعمال في الدش زي المرحوم احمد بهجت، واللي ما يعرفوش هو صاحب قنوات دريم. تعالى بينا يلا احنا والشله نقعد وناكل. دريم بارك، ليه تلعب مرة لما ممكن تلعب مليون مرة؟ احمد بهجت كراجل اعمال مصري حقق نجاح كبير في مصانع جولدي ومدينه دريم والملاهي، وكمل معانا بقناه دريم اللي كان حدث كبير قوي وقتها، هي وقناه المحور. ولو فاكرين قنوات رجال الاعمال المصريين وقتها كانت بتنافس القنوات اللبنانيه القويه جدا ساعتها، وملت فراغ كبير بعد ما اي ار تي والاوربت اتشفروا. عطارد اتباع، احمد بهجت اشتراها من زمان. تظهر قناه ميلودي. ميلودي تتحدى الملل، روتانا افلام وبانوراما وكل الكلام ده. كل ما كانت تطلع قناه كل ما الحاجه لوجود افلام عشان نملى بيها سعاده مشاهده ونجيب اعلانات طبعا كمان هيزيد، خاصه ان اي ار تي وروتانا كانوا اشتروا معظم تراث السينما المصريه، وكان في خناقه كبيره جدا وقتها، مقالات عن بيع التراث المصري وكلام كبير جدا عن الخلجنه زي اللي بنسمعه دلوقتي عن اللي بيحصل مع الفنانين المصريين وموجه السعوده والكلام ده. الكلام في النقطه دي حساس، بس بيتهيألي ان احنا محتاجين نفكر فيه بعيدا عن اي تحيز وعن اي حاجه. هو انت اصلا حافظت على تراثك المصري او حتى اهتميت بيه عشان تزعل ان اخواتك العرب اتاثروا بفنك وحاولوا يحافظوا عليه، بدل ما الافلام دي تندثر زي اللي باعوا وباظوا اصلا، وافلام مش لاقيين النيجاتيف بتاعها، وافلام تانية تسجل عليها ماتشات في التلفزيون؟ هل انت كرمت هاني شنوده قبل ما تركي يحتفي بيه؟ بصراحه احنا محتاجين نفكر شويه في الحته دي. المهم ما اطولش عليكم، احنا كده عرفنا ليه احنا كنا محتاجين افلام اكتر، وطبعا الكم اهم من الجوده. يا ترى ايه الفرق بين افلام مقاولات الفتره دي وافلام مقاولات الثمانينات؟ هل دي موجه من المقاولات الثانيه ولا هي حاجه ثانيه خالص؟ ولا تتسمى موجه افلام الدش احسن؟ يا ترى كملت بنفس الاسلوب ولا كان في تطوير؟ انت عبيط اصلا. الموضوع مش هو اكيد في اختلاف حتى لو بسيط، يمكن في تشابهات كتير ويمكن كمان في اختلافات. تعالوا نتكلم شويه وربنا يسامحنا بقى. افلام المقاولات في الثمانينات كانت قايمه بنجوم كبار، سمير غانم، سعيد صالح، يونس شلبي، وسيد زيان وغيرهم كتير. اما بعد كده بدا يدخل جيل جديد من الممثلين، شباب صغير في بدايتهم عايزين يمثلوا، يمكن اتبقى فعلا منهم اكتر من حد وكمل، ويمكن الباقي ما ينفعش حتى يعدي من جنب استوديو تصوير. فالموضوع بصراحه غريب قوي. يعني انت حابب تلوم على الجيل الكبير حقك، ولو عايز تلوم على الشباب حقك برضه، لان انت ما بتعرفش تمثل. ليه تعمل فينا كده؟ يعني هو الممثل احسن مننا استحلام؟ الاكشن بقى اتطور جدا وراح في حته تانية، والكلام ده طبعا في افلام السقا، لكن افلام المقاولات دي حاجه تحفه. في الثمانينات والتسعينات كان الشحات مبروك ويوسف منصور، نط وطيران وسويت واللي انتوا عارفينه ده كله. لكن مع فتره الالفينات وظهور برامج المصارعه اكشن المقاولات اتطور خالص. تعالوا نشوف. الكابتن ممدوح فرج الله يرحمه، هي انت كان عامل شغل عالي قوي الصراحه. وطبعا الكابتن الشحات مبروك اللي عمره ما بطل مقاولات اساسا، بيجري في دمه افلام المقاولات زي الاداء التمثيلي بالظبط. المفروض يا جماعه ان دي قاعده شريره، لكن ده تقريبا امام المسجد اللي على اول الشارع، بس مفيش مشكله هنجيبه ومحدش هياخد باله. اما بقى لو رحنا للاغراء والاثاره عشان اتطورت على الاخر. بحبك يا سفلة.
بموت في الشتيمة، بموت في الشتيمة، وبخني. في الثمانينات طبعا كان المشاهد كلها اثاره واغراء، الجرأة كانت اعلى من افلام اللي بعد كده، يعني بوس ومشاهد سخنه انتوا فاهمين. صبح تيتا حبيتك، بس دي فاضية. نعمله ايه؟ احنا عارفين ناخد راحتنا في المدرسة الفقر دي. ولا رايحة جوه بس. بقول لك يا بنت تيجي نخلص تذكرتين. انما ايه؟ يعدلوا الميزان. معلش يا جماعه انا بعتذر، واضح ان الاغراء زاد ما قلش. لا بجد في ايه يا نجمه؟ بالراحه شويه، ده انت لسه في ثانوي، هتعملي ايه في الكليه؟ الفيلم ده يا جماعه اسمه عوده مدرسه المشاغبين، وطبعا سمه اساسيه من افلام المقاولات ان اي حاجه نجحت قبل كده لازم نكررها تاني حتى لو في الاسم. الفيلم ده كان غريب قوي الصراحه، بس اتقالوا هنتكلم عليه كمان شويه. صحيح يا جماعه لو المحتوى بيعجبكم اعملوا لايك وشير عشان الحاجات دي بتفرق معانا كتير. المهم الاغراء كان موجود طبعا وزايد قوي بس من غير جرأه، ما كانش فيه يعني مشاهد جريئه صريحه زي الاول، لكن كان رجول صوابع شرابات فيليه اكتر من ان هو مشهد جريء. بعد شويه الموضوع بدا يقل وبقى فيه لبس اكتر، وطبعا شويه حركات اغراء من الفنانه ورجول برده كتير في كل المشاهد. بس الجديد بقى ولا تيجوا نشوف؟ اقلع يا فندم، اقلع. وطبعا كمان قرية بلد النسوان دلوقتي هي اللي بتعلق الرجاله. واضح انها كانت حاجه جديده عليهم ساعتها. ما تتخضوش يا جماعه، اللي انتوا شايفينه ده يخص الفنان تامر عبد المنعم. اما الرقص بقى فهو اختلف قوي. الرقص الرياضي بقى هو سمة العصر والروشنة، وكمان بيخدم الموقف. بس افلام المقاولات الاول كان فيه رقص سواء بسبب او من غير سبب. كمل ده شوية بس على استحياء. الفيلم ده جاي يبوظ لي كل حاجة بقولها. افلام المقاولات الجديدة كمان ما بقتش للكبار بس. طب انا هوريك. اوعي بقى. جرى ايه يا هويدا؟ هو انت متجوز عليها؟ يا فرح كل ليه بتصحينا احنا نومه؟ نفتح مالها يا كيما يا رنان. ايه ده يا جماعه؟ هو ده كده فيلم للاطفال؟ اللي بيحصل ده مش اطفال خالص. المفاجاه بقى ان الفيلم ده اتقال عليه ان هو اول فيلم موجه للاطفال. الفيلم ده تقريبا كان نازل لناشونال جيوغرافيكس عشان بطله الفيلم واللي اسمها نزل على التتر بعد اسم احمد هارون وحسن كامي على طول هي الكلبه ليزا. والله الفيلم من ابطاله الكلبه ليزا. والرومانسيه بقى ما اقولكش، الموضوع اتطور على الاخر. هابي فالنتاين. ثانك يو. طبعا النجم بتاعهم وجان احمد هارون، نجم الجيل وشبح المقاولات. رومانسيه جديده فريده من نوعها. هو هنا المفروض ان النجم بيبوس ايد مي عز الدين. انا مشفق جدا على الفنانه لو المشهد ده اتعاد كذا مره. اما اللوكيشنات زمان بقى كان كام مكان محدد كده، لكن دلوقتي الصرف بان بقى، فنادق وفيلل وحاجات كتير، فلوس كتير جدا بتتصرف. زي ما قلنا الشباب اللي كان نفسه يمثل كان كتير قوي، ناس منهم ادوار عاديه وناس منهم ابطال. وطبعا النجوم مين بقى؟ النجم تامر عبد المنعم، الفنان واسطوره التشخيص واللي قدر يقلد كل الفنانين بكل تفاصيلهم. عمرو دياب بقى والزعيم عادل امام. دلوقتي بقى هنروح لجانات السينما في المرحله دي. زي ما قلنا احمد هارون والاستاذ عمرو مهدي. طبعا هو الاختيار كان على اساس ان انت بتروح الجيم ولا لا والطول فوق 180 سم عشان تقدر ساعتها تمثل افلام رومانسيه. نجوم الاكشن بقى، على فكره الفنان يوسف منصور فضل مكمل شويه وكمان اخرج والف ومثل الفيلم ده. مفيش حاجة، وقعت. انا بس مش فاهم ادخلوها امنين دي قصده بيها ايه. الشحات مبروك كمان، وطبعا ناس كتير شاركوا في الافلام دي. اما بقى النجوم اللي بعد كده بقوا كبار وكان ليهم ادوار في افلام المقاولات، فنان علاء مرسي، طلعت زكريا، وطبعا النجم احمد براده ومصطفى هريدي، مي عز الدين وجلا فهمي ومها احمد، وملكه جمال مصر انجي، والاستاذه نشوى مصطفى ومنى فضالي. وطبعا بقى نجوم المرحله عبير صبري وناس النجار، وممثلين صف تاني او تالت زي ما تحب. اما بقى مخرجين النوعيه دي من الافلام، طبعا الاستاذ فخر الدين مجيده، وده كان محتكر افلام النجم تامر عبد المنعم. عمل له فيلم مشخصاتي واشرف حرامي، وما عملش غير الفيلمين دول على فكره. اشرف ايه؟ انا لسه في ده. ما ينفعش يا غبي. ليه؟ معناش واحد غيره شبهه. يا خساره. خدنا الجوهرة خفة وغندرة، خدنا الجوهرة خفة وغندرة. حضرتك متخيل ان هم بعد ما خلصوا سرقه ماشيين وبيغنوا في الشارع؟ انتوا عارفين ايه اكتر حاجه مضايقاني؟ ان الفنانه شيرين رضا شاركت في الفيلم ده. اظن ان هي افتكرته ان هو عمرو دياب من كتر ما هو تقمص الدور تامر عبد المنعم.
معلش يا جماعه انا اسف، الافلام بهتت عليا. وطبعا المخرج حاتم موسى، واللي هبدنا شويه افلام احلى من بعض. عمل افلام زي 5 نجوم وايه النظام وشباب سبايسي، واقوى اعماله على الاطلاق هو فيلم فرح. افلام كرييتيف واداء وكادرات تدرس. وكان كمان معانا مخرجين كملوا من المرحله اللي فاتت، واخدين مقولات كده ايه نهج. سعيد محمد مرزوق اللي بدا مسيرته بانفجار في سنه 90، ايوه هو اسم الفيلم انفجار. وعمل نقول لك ولا تزعلش، وده اسم فيلم برضه. اسامي كلها سنه 92. الناس دي كان عندها تارجت انها تقدم خدمه جليله للمحبين لعبه بدون كلام، زي فيلم فتحيه ومرسيدس. شايف التناقض؟ عندك كمان غبي على الزيرو، واشرف على اخراج فيلم من اروع افلام الاكشن، واللي عمل اسوأ عوده الفنان الشقاوي احمد رمزي، فيلم قط الصحراء. لازم تتحكم في شهواتك لو كنت عايز روحك تنطلق وتبقى حر. انا قلت ان انا هتكلم عن افلام بعد 97، بس معزه يوسف منصور ما اقولكش. عمل صمت الخرفان على وزن صمت الحملان، سايلنس اوف ذا لامبس. وطبعا السلاحف عشان الترند كمان، جنون الفراخ عشان جنون البقر اللي كان موجود ساعتها، وانهى مسيرته الحافله بشباب تكاوي. طبعا هو كل فيلم من دول اقدر اعمل عنه حلقه عادي. لو كان في مخرج هو عنوان مرحله المقاولات الاولى فهو ناصر حسين، اللي فعلا اخدنا منه كتير قوي في الحلقه اللي فاتت. الحاج ناصر سلم الرايه لنجم الاخراج الجديد اسماعيل جمال، اللي بدا حياته بانحراف. الفيلم كان مساعد فيه سنه 85، وعمل كميه تحف فنيه حاجه عظمه. كان سندال المرحله بجد. من اول فيلم الكباب، لكن انا ما قدرتش بصراحه اوصل للفيلم ده بعد تدوير كتير، عشان الصراحه كنت عايز اعرف هو الكباب من غير طحينه ولا ايه. معلش يا جماعه سامحوني، بقيت اوحش من خيال الكوميدي. وكان واخد توكيل الشحات مبروك فتره كده، وده ما يمنعش انه عمل الفيلم الغنائي الاستعراضي العظيم المطربون في الارض، ورائعه الاكشن امبراطوريه الشر اللي بدا بيها رحله المقاولات ما بعد اسماعيليه رايح جاي، واللي هيرجع لنا بعد كده فيلمين هنتكلم عنهم في حلقه المقاولات الجايه. السؤال المهم في الحلقه هي ليه الافلام دي انتشرت؟ هل بسبب القنوات بس ولا في اسباب تانية؟ بس هو في ظرف مهم تاني، في جيل كبير من الفنانين اللي كانوا عايزين يخشوا الصناعه، ومنتجين كتير كانوا عايزين يحكوا تجربه اسماعيليه. بس زي اي سوق، في ناس بسرعه جريت وحست ان الملايين الكتيره اللي جت وقت اسماعيليه رايح جاي فرصه كبيره لازم تستثمر في سنه 2000، بعد ما اتاكدت موجه المضحكون الجدد وتحسنت فعلا دور العرض بشكل كبير. تخش الشركه العربيه في تجديد وشراء دور العرض من الدوله باسعار كويسه جدا، وبتبدا الشركه العربيه في الهيمنه على سوق التوزيع في مصر، لان عندهم اهم دور عرض وافضلها، فكانت بتفضل الافلام والناس اللي كانوا بيشتغلوا معاهم. وبدات كمان تمضي عقود احتكار للممثلين الجداد، وده خلى ان يحصل تكتل من 3 شركات انتاج قدام، اوسكار والنصر والماسا، ويبقوا مهيمنين هم وجهاز السينما على سوق الانتاج كله. في 2010 انتشرت دراسه من جهاز حمايه المستهلك تقول ان شركات التوزيع جوه مصر ما بقاش باقي غير 7 بس اللي شغالين. اصحاب دور العرض بقى مضطرين ان هم يتفقوا مع احد القوتين، والمنتجين كمان وحتى الممثلين عانوا هم كمان من فكره الاحتكار دي. وحتى بعد ما دخل كيانات جديده زي كامل ابو علي مؤسس الباتروس سنه 2003 براس مال تقريبا 500 مليون جنيه، مضت عقد احتكار مع العربيه عشان هي اللي مهيمنه على نص دور العرض الكويسه في مصر. وده مثال صغير على اللي كان بيحصل وقتها، وده خلى المنتجين الصغيرين اللي خايفين جدا يعملوا افلام لانهم مش هيعرفوا يوزعوها ولا يجيبوا نجوم صف اول لانهم ماضيين مع الكبار. طيب ومحدش برضه يرضى يوزع لك بنجوم قليلين، خاصه لو انت مش من الكبار. يبقى الحل انك تعمل فيلم ملموم وتشوف دور عرض على قدها في موسم ميت وتنزل فيه، وما تبقاش ابدا متارجت النجاح السينمائي، تبقى عامل البادجت بتاعتك على اعتبار انك هتسوق الفيلم على القنوات وبس. خلاص دي الحدوته اللي خلت المنتجين يعملوا كده. بس اللي سقط من الاحتكارات محتاج فرصه. مخرجين كتير لقوا نفسهم عايزين يطلعوا بسرعه ويعملوا افلام، في اللي قدر ياخدها مرحله ويهرب بسرعه، في اللي غرق فيها، لا وكمان للاسف غطس بانه حتى عمل فيلم واحد وما كررهاش. مش هنسى كلام استاذ عاطف شكري وهو بيقول ليه عمل فيلم قشطه يابا، لما قال ان هو اتخرج من معهد سنه 84 وفضل 20 سنه مساعد. يعمل ايه بقى لما تيجي فرصه؟ ما ترددش طبعا. والحقيقه ان الفيلم ده اتهاجم واتسف عليه كتير جدا. هم عندهم حق طبعا، بس انا مش هسف عليه لان في افلام اسوأ بكتير قوي هي اللي هتاخد حقها النهارده معانا. نبتدي بقى بفيلم بهاريز، استاذنا سموره حبيب قلبنا كلنا اللي كان طبعا نجم المقاولات، ما رضاش يسيبنا في المرحله دي من غير نفحه من نفحاته، فراح مدينا بهاريز. واحد ما جربش النوع المضغوط ده. لا جوازه تيك اواي. بنبدا الفيلم وبنفهم ان سمير غانم عنده عقده في الستات، بيحب الستات ومتجوز 2 وهيتجوز الثالثه، بس اتقفش وبتبوظ الدخله وهو اصلا راجل مديون وعايش على الجوازات دي، وبتتقتل مراته هي وعمها على ايد المرحوم سيد زيان. الدراع اليمين ليوسف داوود بيبعت سفاح عشان يقتل مرات سمير غانم اللي هي سلوى عثمان، بيحطها في الشنطه دي. مش مهم ازاي هتخش الموضوع عند المخرج بقى، والشنطه طالع منها فلوس عادي برضه، والمجرم متخصص في القتل ما بيطمعش ابدا في الفلوس، والراجل بتاع العصابه بيحطها في اسانسير العماره. وشوف بقى حكمه ربنا يا شيخ، المفاتيح بتقع منه ينزل الاسانسير بالشنطه لوحدها، فبيفتح سمير غانم الاسانسير وبيلاقيها وبيفتكر ان الشنطه دي شنطه فلوس، فبيجري بعديها على عبير صبري اللي بتصح ضميره بتقول له ان احنا لازم نوديها للشرطه. المهم هم هنا وصلوا لاسم البوليس، شق عليها يافطه اسم ما شفتهاش دي ابدا في حياتي. الموضوع يعني مش يافطه وخلاص، المفروض اسم الحدايق، اسم الزيتون، المهم مش هيدخل في التفاصيل دي. المهم سمير غانم وعبير صبري بيكتشفوا ان الشنطه فيها جثه، وطبعا بيهربوا بالجثه بره الاسم. الصدف بقى تخلص على كده؟ لا،
لازم يبقى فيه سسبنس وحبكه مركبه. في جار ملوش اي علاقه بالقصه مراته قتلته في نفس العماره، دي صدفه معروفه جدا يعني عاديه جدا، وتحطه بقى في شنطه نفس الشنطه اللي مع الاستاذ سمير غانم. يا المهم واضح ان الشنطه دي في سنه 2000 كانت موضه، معرفش ازاي اصلا الشنطه دي بتشيل بني ادمين بالحجم ده، بس اوكي حاجه غريبه جدا. في ايه بقى؟ الفار داخل هنا؟ في شنطه؟ لا كان على الخاطر ولا كان على النية. حاجه تجنن. بمناسبه بقى الجنان، مرات يوسف داوود بتتعالج في مصحه نفسيه عشان عندها عقده اسمها وسط بيوجعني. انا في حاجه تانية خالص وجعاني. تصدق انت فقعتها لي المرار. المهم بتخرج من المصحه بعد الاختبار النفسي اللي بنتاكد فيه على سلامه قواها العقليه. الاختبار ده بيتعمل في طرقه المستشفى، واضح ان المخرج خايف يخش جوه الاوضه. طيب ما تيجي بقى نشوف الاختبار. طن الحديد اتقل ولا طن الورق؟ الاتنين قد بعض يا دكتور. متأكدة؟ عال برافو. انا هكتبها على اذن الخروج. في شخصيات بتظهر وتختفي في الفيلم من غير اي مبرر، وده طبعا عادي في المقاولات. اكتر سؤال محيرني هو ليه سيد زين ومراته عايش مع يوسف داوود ومراته في نفس الشقه؟ هل ده مثلا توفير العصابه بتعمله؟ ليه يوسف داوود ركب لوحده مع ظابط واثنين عساكر في عربيه بجو؟ تقريبا ما كانش في مكان في العربيه دي، فقالوا نحط سيد زيان نحطه مع مرات يوسف داوود في العربيه الثانيه مع المجانين. بيخلص الفيلم وان سمير غانم بيعاكس سيده افريقيه وعبير صبري بتقول له مفيش فايده. الحقيقه دي اكتر كلمه مظبوطه اتقالت في الفيلم. تحفه فنيه اخرى فيلم شباب سبايسي. الفيلم ده بطوله 3 ولاد و3 بنات، وشرير وشريره. اللي اعرفهم من الممثلين في الفيلم هي نور قدري ومنى فضالي، والمحامي اللي عمل الفيلم كان مجدي فكري. الشرير بقى محمد عبد الجواد، والفيلم من اخراج حاتم موسى. وزعلت جدا لما عرفت ان سعيد الشيمي مدير التصوير. شباب سبايسي الفيلم اللي هاتوا السينما المصريه. افرحي بابن بلدك مهدي القصاص العالمي. مهدي قادم ليغزو السينما المصريه. فيلم فعلا عمل غزو للسينما كلها، فيلم فعلا مش موجود في اي حته اصلا. وبعد ما عملت سيرش لقيته في الموقع الغريب جدا ده. فيلم غزا العالم كله مش السينما المصريه بس. بيبدا الفيلم قدام جامعه القاهره في طريقه جميله مشوقه، شباب سبايسي جدا خلصوا الجامعه وواقفين قدام العربيه وبيحكوا الفيلم قبل ما يبتدي، فكل واحد فيهم بيقول احلامه اللي طبعا مليانه طموح عشان يحققها. الراجل اللي هياخده السينما، والشاب التاني اللي هيبني مصر كلها، والواد اللي نفسه يعيش اهله كويس، والبنت اللي عايزه تتجوز وتقعد في البيت. نكتشف بعد كده ان احلام الشباب اتحطمت على صخره الواقعيه. اللي اشتغل مندوب مبيعات ونظافات، وطبعا المواقف الشهيره اللي في كل الافلام اللي فيها الشخصيه دي اللي لازم يخبط على ست متجوزه بس لا مؤاخذه، وسبحان الله قاعده على طول مستنيه اي حد يخبط عليها وخلاص، واكيد جوزها لازم يطب علينا في الاخر. اما بقى التاني اللي كان عايز يبني مصر بيشتغل في معرض عربيات مع واحد شمال، ده اللي كان عايز يبني مصر. طبعا ده جان الفيلم، فبيخون صاحب المعرض مع صاحبته وشريكته في الشمال اللي عندها مركز تجميل، ومشهد رقص وكله اغراء، حاجه كده غريبه جدا. هو الرقص ايه اللي حصل فيه في الموجه دي؟ ده اغراء كده يعني؟ كده انت شمال يعني، وانت ولا فالح في اليمين ولا في الشمال. طيب نعمل لكم ايه؟ حرام على ايه الاداء ده؟ عجبتك؟ ما انت عارفه انت طول عمرك عجباني، بس انا خايف عصام يعرف العلاقه اللي بينا. بس احنا ممكن نخف شويه اليومين دول. والبت الغنيه اللي كانت رايحه باريس بتشتغل في محل ملابس، والتانيه اللي عايزه تتجوز بتشتغل في محل كشري، والتالته بتقطع تذاكر في السينما. ممكن حضرتك تقعد في الصف السادس؟ سادس اهم حاجه ايديك حلوه خلاص. نعم. لا ولا حاجه، الباقي حضرتك. واللي كان عايز يغزو السينما مش لاقي حتى مطوه يغزو بيها، لسه شويه كادرات زفت هتشوفها تلاقي الكاميرا في اي حته بدون اي مبرر. حركه الكاميرا انا مش مصدق ان سعيد الشيمي هو اللي عامل كده. ده انت حلوه وزي القمر، استني على نصيبك وهيجيلك لغايه عندك. امتى بس؟ باين عليا هستنى كتير. محدش بياخد غير نصيبه يا هويدا. يا ترى مها فين دلوقتي؟ ما هي حظها احسن مننا، باباها مليونير، تلاقيها بتعمل شوبينج في لندن ولا باريس. تعرفيش هي فين دلوقتي؟ ما تيجي نسال عليها في المحل بتاع عمها اللي في وسط البلد. مواقف غريبه بتحصل مش طبيعيه. يعني الواد صلاح بتاع المعرض بيعاكس بنتين في الشارع، بالصدفه البنتين دول يطلعوا زمايله في الجامعه. يعني صراحه الصدف في افلام المقاولات. يروح عازمهم في الشقه عنده هو وصاحبه فيوافقوا. الصدف بقى مش بتقف لحد هنا وخلاص. تعلمنا الحياه ان دايما في مفاجآت. المشهد اللي بعده على طول خبط لزق كده، بنلاقي صاحبه مندوب المبيعات بيتخانق مع البواب عشان عايز يخش العماره بتاعته، ويحصل المشهد ده. فاكرين انتوا ايام الجامعه الشله البنات المزز، خصوصا البنات بتوعنا شريفه وهويدا. ياه والله زمان يا ما. والله بجد انا بس هي التنهيده دي انا معرفش ليه يا راجل بجد. افتكرت بسرعه كده، ده الموضوع فات عليه بتاع دقيقتين مثلا. مشهد رومانسي لشله الجامعه بيمسكوا ايد بعض بالترتيب كده.
شويه صدف مركبه اتعملت مليون مره. بيتهم مندوب المبيعات بالصدفه ان هو بيخش شقه تجار مخدرات وبيفتكروا ان هو جاي يستلم بضاعه، فبيتقبض عليه وبيطلع، وبعديها صاحبه بيتلفق له تهمه انه خبط واحد. انا مش هكلمك عن الحادثه، انت تتفرج عليها. الراجل بيطير وهو مخبوط في جنب العربيه وتقريبا مات ودماغه اتفتحت برده عادي. يروح البوليس راكن العربيه ويطبق للصبح لغايه لما صلاح يروح يجيب العربيه، فيتهموا صلاح ان هو اللي عمل الحادثه. طبعا البوليس عارف ان صلاح جاي من اي شارع، فواقف في شارع جانبي. اهلا. لا ناصح، ولا كانك عملت حادثه وخبطت واحد. حادثه ايه يا باشا؟ ده عربيه عصام عطلانه وجاي ياخدها. يلا يا اخويا، هي ارواح الناس لعبه ولا ايه؟ ايوه يا باشا، تلاقي مامي ولا بابي جايبها له عشان يدوس على غاب الناس. يلا يا اخوي، يلا يا اخوي. بصراحه انا قرفان اتكلم اكتر من كده عن الفيلم ده. طبعا الشرير هيخطف الشباب السبايسي والبوليس هيجي في اخر الفيلم يقبض عليهم، تمام كده. نروح بقى الفيلم تاني لنفس الكاتب الاستاذ جمال منصور. واضح ان هو من انصار الفيمينيزم لانه صاحب فيلم سلام مربع للستات سنه 2003، ودره تاج المقاولات، فيلم اللي عجز المجتمع الذكوري ان هو يهاجمه. الفيلم اللي فكرته جديده لانج كانت غايبه طول عمرها عن صناع السينما. فيلم ايه النظام، انتاج 2006. ما احنا كمان بنعرف نشخر، هو انت لوحدك اللي بتشخر؟ بس الواحد بيلمها. فكرته ايه بقى؟ بنتين بيعملوا نفسهم راجلين، وهو مثال جاد جدا لافلام الموجه دي. فكره اي كلام وتمثيل ولا اقذر، كل حاجه مش مظبوطه. لو كانت موجه الثمانينات ان هي استسهال، فالموجه دي قايمه على الاستسهال والاسترخاص والاستظراف. بس كده بيبدا الفيلم. بص انا مش هتكلم كتير. الفيلم بيتكلم عن 2 بنات، نشوى مصطفى وناس النجار، بيشتغلوا في اصلاحيه وهم قرايب، واخو واحده فيهم ورطهم في وصولات امانه. طبعا الفيلم مليان حكم ومواعظ ورسائل عظيمه بقى في كل حته في الفيلم. بيبدا الفيلم وبنشوف تاثير القنوات على الموجه دي لما شاب من الاصلاحيه بيحاول يهرب وفتح مطوه على نشوى مصطفى، فعشان تهديه بقى تقول له هجيب لكم كل مطربين روتانا، مش هتقدر تغمض عينيك، ما تستعبطيش عليا. وبنشوف ظابط طيب ومتواضع ومهموم طول الفيلم يا عيني، اسمه مدحت الظابط الهمام. ده عنده ازمه ماليه وهو مش عارف يعمل فيها ايه، وهو شغال في الامن المركزي. المهم نرجع بقى للبنات اللي لقوا الحل ان هم يسافروا ليه عشان نشوى مصطفى تقابل فارس احلامها بره مصر. احنا الاحسن ندور على اي عقد عمل في الخليج ونشوف مستقبلنا. عايز اسافر بره عشان اتجوز، طالما نصيبي هنا يا دوبك على قد ذكي. اشوف نصيبي بره. نفسي اتجوز واحد شبه أنطونيو بانديراس أو حتى كيفن كوستنر. نفسي أتجوز واحد شعره أصفر وعينيه خضرا وطويل شبه محمد هنيدي. معلش انت هتسافري امريكا عشان تتجوزي هنيدي؟ انزلي امبابه عادي هتلاقي 1000 هنيدي. لا معلش كده خد ارجع لي هات لي اللقطه دي تاني. هو مش المشهد ده بنفس التقطيع متكلم عليه في الفيلم اللي قبله؟ هو النيل كله ما فيهوش حته غير دي نتصوره؟ ايه يا جدعان مش كده. المهم يرجعوا البيت يلاقوا البوليس بيضرب حجرين مع الحاجه، واتغدوا وشربوا الشاي ومروحين بقى. والله بجد ده اللي حصل مش ببالغ. قوه تنفيذ الاحكام فضلت عند الحاجه من الساعه 2 تقريبا لغايه بالليل، والظابط كبس عليه النوم يا عيني. المهم اجيلك في الكلام تقول لي ايه؟ تعالي، ما هو الموضوع ما خلصش لحد كده. دي كانت عركه في الحاره والنسوان قعدوا يصوتوا. ده كان يوم ما يعلم بيه الا ربنا. يرجعوا البيت البنات بيعرفوا ان هم مطلوب القبض عليهم عشان وصل الضامن بتاع اخوهم، يعني الراجل بتاع المعرض. بدل ما يرفع الوصل على اخوهم اللي قاعد على القهوه بيقرر هو يرفعه عليهم هم، وبدل ما يعملوا معارضه على الحكم قرروا ان هم يسافروا بره ويهربوا. يعني ما هو غباء بقى يعني الصراحه. دي حبكه. لا وخد الانقح بقى، الفكره جات لهم ان هم يتنكروا كرجاله وهم بيتفرجوا على فيلم في التلفزيون. طبعا الفيلم ايه؟ بتقول رجال فقط بتاع سعاد حسني ونادية لطفي؟ لا يا حبيب قلبي مش هو. فيلم سكر هانم، لما شاف عبد المنعم ابراهيم بيعمل سكر هانم. يعني انت كده صايع يعني ومش بتحاول ما تبينش ان انت بتحاول تعمل نفس الفكره. الفكره من جمال سعاد حسني ونادية لطفي والناس ما كانتش مقتنعه بيها من كتر حلاوتهم ونسيتهم الطاغيه الصراحه. المهم اخوهم بيساعدهم فيروحوا يزوروا بطايق عند سبيرتو بتاع فوتوشوب. طيب هيسافروا امريكا ببطاقه مضروبه مش باسبور. سبيرتو بيسال عايز البطاقه رقم قومي ولا قديمه؟ فبيرد اخوهم وبيقول له لا قديمه عشان ما تتهرش. سلام يا واد. طيب ليه هم غيروا من ستات لرجاله؟ طالما هيزور ما يزور بطايق ستات وخلاص ويعيشوا عادي. بس في حد ما عرفوش شاف ان حلم حياته يعمل اعاده لفيلم الساده الرجال. بس هعلي بقى عليه، مش هوديهم موقع انتاجي يشتغلوا نفس الشغلانه. سعاد حسني مين ونادية لطفي؟ يا راجل ده شغل قديم، خد بقى الجديد منه. واضح ان السبيرتو اصلا كان ضارب في المكان، بيعمل لهم سبيرتو البطايق على ورق A4 عادي وبيفرحوا قوي قوي بجد. اقسم بالله ده حصل. جولدن فينجر صحيح يا ابن المسنوقه يا ولا ده. لا تعبت كفايه كده.
كفايه. المهم شويه مواقف مالهاش اي علاقه بحياه الرجاله، وطبعا قاعدين في غرزه بيتفرجوا على فيلم 6. وبعد كده البوليس بيقبض عليهم ويتضح ان هم هربانين من الامن المركزي، وده العبث في ابشع صوره. فهم كمان بيروحوا المعسكر، لازم حته بقى جبنا فيها سقف العبث. فبيقابلوا هناك الضابط مدحت، وناس النجار ما ينفعش طبعا تعدي فيلم من غير مشهد حموم كده. مش حلو على فكره على كده الفني ان هي تستحمى في المعسكر ويشوفها بقى ايه عسكري، فبيفتكرها عفريته. جنيه عفريت يا رجاله. الضابط مدحت بيتعرض عليه رشوه كبيره $1,000,000. طبعا زي ما قلنا الفيلم محمل بالرسائل، امن مركزي يبقى لازم ناخد حاجه من احمد زكي. وابوه الحاج يا وهدان راجل من اكابر البلد، راجل انحط على الجرح يبرق وعارف ربنا ومتجي. حسين افندي من الحاج وهدان لا يمكن يكون من الاعداء. اعداء ايه؟ يا بريء ايه وعاطف الطيب ووحيد حامد والكلام. يا راجل ده فيلم نتفرج عليه، يا راجل بقى اتفرج هنا واتعلم. يا باشا شيخ البلد قال لنا ان احنا هنحارب اعداء الوطن، وكل اللي راحوا بلدنا من الامن المركزي قالوا ان انتوا بتودوهم الاستاد بتاع الكوره. ايه اللي بيودي اعداء الوطن الاستاد بتاع الكوره؟ انت مش شايف ان كل اللي في الارض بيلعبوا ضد مصر؟ ويبدا مدحت في حيره. طبعا سمه من افلام المرحله دي ان هي تتاثر بالافلام بتاعت المرحله والمورال العظيم، الحيره اللي بيقع فيها البطل وبتفوقوا منه علم مصر اللي على المكتب. لازم الفيلم يبقى فيه رساله، احنا هنا بنعمل فن. قفله الفيلم معروفه طبعا، مدحت هيرفض الرشوه وهيتقبض على العصابه زي ما انتم شايفين كده طبعا. وعشان تبقى عارف ابطالنا ازاي بيحبوا مصر ومختلفين، كل العساكر صيفت ولبست ابيض الا هم مردوش، فضلوا لابسين اسود بس على صناعه السينما. نروح بقى لواحد من اروع الافلام الجديده من نوعها، فيلم عوده مدرسه المشاغبين. طبعا مفيش مولات من غير مشاغبين، مشاغبين في نويبع، مشاغبات والكابتن، ومدرسه الشاغبين اللي اتعادت 3 مرات في افلام، مره نور الشريف وعوض ومره احمد عبد العزيز. والفيلم ده واخد من مدرسه المشاغبين بس الاسم، لان الفيلم ملوش دعوه باي مشاغبين خالص. المره دي الفيلم بيبقى عباره عن طلبه اولاد وبنات، وده الجديد بقى. امال يعني هنعيد كل حاجه زي ما هي؟ في المشهد الاول بيظهر الاستاذ علاء مرسي بدبله في ايده الشمال. طبعا هو ما كانش في ثانويه عامه، هو كان لسه متجوز من شهرين. بعد كده بيدور حوار كوميدي فشخ، اتفرج كده. انا مستغرب له. انا ان انا جاوبت كويس جدا ورغم كده سقطت. ازاي؟ كتبت اسمي واسم ابويا واسم المدرسه ورقم الجلوس وكتبت اسمك على فكره. انا انت بالذات كتبت اسمك في ورقه الاجابه وبرغم من كده سقطت. لا فكاهه يعني مفيش بعد كده. الله يا استاذ علاء على ده افيه. والفنان ماهر عصام طالع طول الفيلم بيحب الرجول والشرابات الفيليه ومش هجيبها عشان الرقابه. طبعا المدرسه كلها مفيش غير الطلبه دول بس، هي مفتوحه عشانهم، والبنات بتخش المدرسه بالمنظر ده. ليه الرياح الحمديه ما بتسقطش امطار؟ قله ادب يا استاذ. نعم. انا هدي حضرتك مثلا دلوقتي حضرتك استلفت مني جنيه وما ردتوش، تبقى قله ادب ولا لا؟ طبعا تبقى قله ادب. طب هات الجنيه. المؤلف حب يعمل سؤال جديد بدل ايه هو المنطق، فاتكلم عن الرياح الشماليه. والله انتوا الشماليه. وهنا الشباب اللذيذ راحوا رحله، فبتقوم خناقه بلا اي داعي، وده مشهد من خناقه، حاجه مهزئه جدا. المهم في الاخر من غير مقدمات ولا اسباب الشباب بينجح وبتخطف واحد اسمها داليا، وبتدور معركه في الاخر. بيتصدموا ان الراجل اللي كانوا فاكرين ابوها طلع جوزها. لا انا مش هتكلم عن الفيلم ده، لا ده حلقه لوحده، ده انا مش هتكلم عليه. لا حرام، انا بني ادم، ما انا بني ادم في الاخر. طب يلا نكمل. خلاص طيب. اما بقى الفيلم اللي هنختم بيه الكلام عن الافلام دي، حاجه من التحف. والمرحله دي بدات بفيلم اسماعيليه للمخرج الراحل كريم ضياء الدين، وهو كمان مخرج الفيلم ده، وده نفس تاكيد ان مستر اكس ما بينتهيش. الفيلم ده اسمه لا مؤاخذه تاتا نام تاتا قام، فيلم اللي بوس سمير بتغني فيه اغنيه اللي مخبي حاجه يطلعها ويقول ايه اللي حاسس بيه، وانا رايحه على الاخر خالص واعمل له كل اللي نفسه فيه. مش عايزه افسر بقى. الفيلم بطولة شريف نجم اللي عنده الحاسة السادسة مختلفة، اللي بيحلم بيه بيتحقق، مكشوف عنه الحجاب. بيبدأ الفيلم بالفنان عايدة رياض مع الممثل ده اللي هو طاطا، واللي كان بيحلم فبيصحى عشان نعرف ان هو جرسون في النايت كلاب ده. انت هتصحى يعني هتصحى يا طاطا كده برضه يا دكتوره، صحتيني من حلم جميل كنت بحلم بيه. ايه يا ابني يا طاطا، ايه اللي معادك لغايه دلوقتي يا ابني؟ ده احنا بقينا المغرب. يا لهوي يا لهوي ياما. ما اعرفش هو شغال مدفع رمضان ولا في نايت كلاب. ما اتخضش لما سمع ان الساعه 5، اتخض جدا من اذان المغرب. بيروح عشان يقول للفنانه ان هي كانت معاه امبارح بالليل وهو نايم، يعني حتى لو ده حصل يا نجم يعني ما يصحش ما نروحش نقول الكلام ده. هو لزوم الكوميديا. بعد كده بيظروفنا افيه ابن حرام في الحلم يا فندم، في حلمي انا. حلم ايه وزفت ايه؟ معلش هي دي ضريبه الشهره. هو مش كان اخر حاجه ضريبه المبيعات؟ بقى في حاجه اسمها ضريبه الشهره. بعدها بيرزعنا افيه تاني. على
فكرة، لولا اللي انت كلمتني على الموبايل ما كنتش هتلاقيني. انا خدت مش زيك كارت. ده انت بنت كارت صحيح. هنا بيقول لحبيبته ان هو اترفد، وحبيبته ما اعرفش هي بتبص للكاميرا ليه، وهي بتقول ان هي اتعكست، ودي معاناه النجم اللي هنشوف هو هيحلها ازاي. انا عمال اقول النجم هو فعلا البطل، لو ما تعرفوش هو شريف نجم ابن الراحل محمد نجم، صاحب تجربه مختلفه جدا في تاريخ المسرح اللي مش يستحق بس ان احنا نعمل حلقه عنها، يستحق ان هي يتعمل عنها فيلم بجد. شريف كان بيعمل اسلوب محمد نجم اللي اتعلموا منه في المسرح، نفس طريقه الافيه، نفس اسلوب التمثيل، ونفس الحركات بالملي، طريقه الوقفه، ضرب الاقلام، حتى منطقه التنمر على القرعه او على الشنب، جو مسرح نجم بالملي بتاع الثمانينات والتسعينات. نرجع بقى للفيلم. الفيلم بقى كله افيهات من النوع ده، محتاج حلقه لوحده. المهم الحل بالنسبه للفنان في ايه بقى؟ في مغاوري ابن خالته اللي هو شعبان عبد الرحيم، مطرب افراح شعبي واللي بيشتغل ممثل كومبارس، فبيتعرض عليه دور هيقبض منه 50 جنيه. المشهد اللي بعده الظابط بيقول ان في ظابط متخصص هيجي، ومتخصص في استخراج الاعترافات، وبقاله 4 سنين بره. والله هو قال كده، او ممكن يكون ده تخصص جديد بقى، بس الاجدد بالنسبه لي انه بقى 4 سنين بره. ده عملها ازاي ده؟ المهم الدور بتاع الظابط بيقلب جد مع النجم ابن محمد نجم، وطبعا بياخد علقه عشان هو انتحل شخصيه الظابط المتخصص قوي ده. هو هنا قال جمله، هي جمله صح جدا. مالي مال التمثيل. ايوه يا اخويا، مالي مال التمثيل ياما. النجم هنا بيغني مع شعبولة الله يرحمه اغنيه اسمها هضربه، عشان يكتشف ان ابن خالته بيحب البنت اللي هو بيحبها. مش هسيبه. الصوت ده طلع منين يا جماعه؟ واضح ان الفيلم اللي من انتاج شركه حبيبه، طبعا اللي ما انتجتش غير الفيلم ده، ليه علاقه بالشريف، معرفش. فانت تعرف مين بقى في الدويتو كان الشريف هو البطل؟ مش بطوله مشتركه، تلاقي البنات حواليه في الكليب، شوف بقى الحنكه، لكن شعبولة حواليه رجاله بس. يعني بيظهر ان اخته دكتوره في المستشفى اللي ابوها مفهمهم ان هو شغال مديرها، وهو اصلا مندوب مشتريات، وما تسالش هو ازاي عمل كده. اخته الفنانه بوسي سمير دي مع الفنانه رحاب الجمل، والاول مره الفنانه رحاب بتطلع في دور ارستقراطي، وتقريبا لاخر مره، وتقول لها انا بابايا صاحب المستشفى، وبتقعد تنقرص فيها وبيخلص المشهد. اخت رحاب الجمل صحفيه طبعا. مين دي؟ ايناس النجار. اتفاجئت ليه؟ تنخر راجل اعمال عشان عايز تعمل سبق صحفي. رجل اعمال بيشتغل لحساب عبد الله مشرف اللي من دوله معاديه طبعا. عارف مين الدوله؟ وبتعمل كل الجرائم في فيلم باقل رجاله. المهم كل الاحلام بتاعته بتتحقق، يحلم بسرقه بنك، فعلا ينقذ البنك من السرقه، والخط بتاع خطيبته اللي كانت بتخانق هو شعبان ده خلاص انساه، هو ملوش لازمه خلاص خلص. بيقرر ان هو مش هينام عشان خاطر ما يحلمش، بس في حلمه مش هيتحقق، حلم ان اخته بتغني اغنيه لا مؤاخذه، وده ما اتحققش، ما تعرفش ليه. بس اخته دكتوره، بس يعني مش فاهم جايبين بوسي سمير تعمل دكتوره وما تعملش اغنيه. طب ايه نحلها ازاي؟ نخليها حلم طيب. طب ليه تطلع احلامه بتتحقق هو اللي يحلم الحلم ده؟ انا ما اعرفش، ما كان الكاتب اختار اي حد يحلم وما كانش يحصل اي حاجه يعني. اللي مخبي حاجه يطلعها ويقول لي ايه اللي حاسس بيه، وانا اريحه على الاخر خالص، هريحه على الاخر خالص، واعمل له كل اللي نفسه فيه. هي النجمه مالها معلش عشان مش عايز افهم غلط او افهم عادي. المهم علاقه طاطا بريم الصحفيه بتكبر وبيقربوا لبعض، وبيقول لها ان هو زعلان قوي عشان جاله الحاسه السادسه. طاطا بيحاول ما ينامش عشان ما يحلمش، فبيشرب مشاريب القهوه كلها. ايه ده لسه بتشرب قهوه طاطا؟ يا ابني يا طاطا حبيبي اطلع استريح يا ابني، اطلع نام. لا اجيب لك لحاف وتنام هنا طاطا؟ لا مش عايز انام. فبيتعب بيروح المستشفى ويحلم ان في شخصيه مهمه هتغتال. طبعا هيعمل ايه؟ ايوه بالظبط، هيروح عشان ينقذه، هيروح ياخد الراجل، وتقريبا بدل ما ينقذه هو كان بيغرقه. والناس الاشرار بقياده الفنان عبد الله مشرف بيخطفوا طاطا، وهو عندهم بيحلم ان ابوه بيعمل عمليه، وبيكلم اخته وبيقول لها ما تخليش ابويا يعمل عمليه عشان هو في خطر، وهيسرقوا كمان اعضائه، ومش هيعملوا ازاي ده. ايه لقيت ايه؟ ايه ده؟ الجرح ده مش جرح ازاي ده؟ امال جرح ايه؟ مش عارفه، انا مش تخصص جراحه، بس الظاهر ان طاطا صح يا مغاوري. حضرتك مش دكتوره اصلا، اعتقد ان دكتور اسنان هيبقى عارف ده جرح ايه. الدكتوره دي بنت الراجل ده واخت طاطا بالمناسبه. البوليس بيطارد طاطا عشان هيبقى ثروه قوميه، بتنكر طاطا في شكل ست، يعني يا نجم مش كده. المهم الدكتوره بوسي سمير تتسرق رساله الماجستير بتاعتها بعد ما اتسرق كبد ابوها، بتهدد عمرو عبد الجليل المحترم. اسمع يا دكتور، اذا ما خدتش اوراق الرساله بتاعتي هبلغ البوليس، ده غير التحقيق اللي هيحصل في العمليه اللي عملتوها لبابا. عن اذنك. انا مش عارف صراحه ليه ما بلغتش البوليس، ده طبعا بقى الكاتب اللي عارفه. معلش ايه النداله دي؟ بتفوضيها على رساله ماجستير ومش بالنسبه لكبد ابوكي عادي. ابو الصحفيه ريم وصاحب المستشفى طلع هو اللي بيعمل عمليات نقل الاعضاء، هو بيسرق هو، وبيقرر طاطا ان هو يفضحه، وبيصدم طاطا ريم في ابوها، وبتقوم خناقه عشان يمسكوا التسجيل. المهم طاطا بيهرب وبيركب تاكسي، ومن حلاوته بيتعاكس من سواق التاكسي. على فين يا حلوه؟ يلا بس بسرعه، بلاش راجي دلوقتي بسرعه قوي عشان مستعجله. بقول لك ايه، ما تيجي ناكل لنا لقمه حلوه ونتمشى على الكورنيش كده ونتمشى لنا شويه يعني. وليه على الشقه على طول، اغسل لك اطبخ لك امسح لك اي حاجه. طبعا الفيلم بيخلص كالعاده وبدون اي مبرر، طاطا بيتجوز ايناس وبيخلفه. طاطا انا ريم وانا
الحمد لله تم القبض على العميل اللي البوليس بيعرف من بدري ان هو جاسوس لدوله معاديه، بس بيسيبوه يعمل معاملات ارهابيه عادي. تمام. يا دكتور موريس، احنا سايبينك بس عشان نعرف مين اللي وراك. وعرفتم؟ كل حاجه متسجله. افهم من كده ان مقبوض عليا. والله تعبت بجد. حد معاك الزباله؟ وهي دي اللي بناخده من افلام المقاولات. يا سيدي عايز تبقى موجود وتبدا حقك، بس ما تعملش فينا كده. لو شايف انك مش قدها ما تعملهاش. الفن مش لده، الفن انك تسعد الناس وتعبر عنهم. نفس القصه القديمه بتسرقها، بس حتى ما بتحطش حاجه جديده. اللي نجح الناس اللي قبلك ان هم ابدعوا، احترموا عقول الجمهور وقدروهم وقدموا لهم فن يبسطهم. انما انت السكريبت مكتوب في يومين، ده لو كان في سكريبت اصلا، والممثلين مش مهم يكونوا بيمثلوا اصلا، مع ان في مواهب كتير حواليك في كل مكان مستنيين الفرصه بس، وبرده مش هيكلفوك. وطبعا المخرج والشاهد ما شافش حاجه. طيب ايه الحل عشان ننظف السينما من العك ده؟ ما اعرفش. الموضوع ما بيخلصش، كل فتره وليها مقاولاتها. وعدناكم قبل كده بوعود كتير، حلقه عن تجربه السبكي، ونوعدكم بحلقه عن المقاولات بعد كده، لان الكلام عن افلام المقاولات لسه ما خلصش. محتاجين دعمكم باللايك والشير والسبسكرايب عشان تعبروا لنا ان احنا لسه ماشيين صح. طيب ايه الحل؟ ما اعرفش، بس بحس ان اي حل محتاج الاول انك تحلل وتفهم اسباب الموضوع شكله ايه هو، عشان تقدر تحدد ايه المشكله. لما يبقى انتاجك كبير يبقى عندك بالنوعيه دي تمام مفيش مشكله، لكن لما يبقى حجم انتاجك قليل قوي ويبقى معظمه افلام بالمستوى ده يبقى في مشكله. لان لما دورنا على مصادر الحلقه ما لقيناش غير رسالتين دراسات عليا في معهد السينما اللي بس اتكلم عن الموضوع ده، ورساله ماجستير في تاريخ الفن في كليه تانية. ممكن يكون ما دورناش كويس، بس الاكيد هو في مشكله. يمكن الحل في السينما ان احنا نفتح باب لجيل جديد بجد، كتاب عندهم مخ وبيحترموا عقول الناس، مخرجين عندهم رؤيه ودارسين. يعني ببساطه سينما تحترم عقل الجمهور مش تضحك عليه. معرفش. افلام سينما بايخه وظلمه. افلام سينما بايخه وظلمه، واما تخش السينما كتير تلقى الحسبه في كل مناسبه هي مفيش تغيير. ساعة مطاردة وفصول باردة، حاجة تعل وحاجة صحتك بقى.